واش الدراري واش الدريات، معكم عبدو، فيديو جديد وتركيله جديدة. الدراري هاد la vidéo ان شاء الله غادي نديرو تركيله، فهمتي؟ غادي ندخلو نبقاو نشوفو اللعيبة شنو طاري في الويب المغربي وشنو الحوايج اللي دايرين tendance، وغادي ندويو عليهم ونعطيو الراي ديالنا، فهمتي؟ بما ان الراي ديالنا يحترم نعطيوه اصاحبي، علاش لا؟ المهم الدراري قبل نبداو هاد la vidéo بغيت نشكركم بزاف على التفاعل ديالكم واللي كان في les vidéos الفايتين، فهمتي؟ المهم صراحة شكرا لكم بزاف. كنتمنى الدراري من اي واحد كيشوف هاد la vidéo ما abonné ش في القناة نزل دابا لتحت abonner، فعل الجرس، فهمتي؟ فعل الجرس باش يبقى يوصلك اي حاجة جديدة واي لعيبة درناها جديدة غتوصلك انت الاول. اخوان ديك خوتنا اللي خلات دوك خوتنا يوقفوا، سيدي قال لك خرجت واحد التصريح رسمي، فهمتي؟ واحد التصريح رسمي قالت كتقول لهم باللي قول باش وكذا. ما كنت عارفه ان ديك اللبسه غتبان بحال هكاك في الكاميرا، انا فايته لابساها. تزاديت في الدنمارك وكبرت في هولندا، سكنت 4 سنين في المغرب، فاش درت 10 سنين عاود رجعت لهولندا، صافي من تما درت 18 عام عاود جيت سكنت في المغرب pendant 4 mois هكا، ودابا مرة لهيه مرة هنا. واحد la chaîne كتبان فيها القبول اصاحبي، كتبان بحال ماشي هي هادي اصلا. اش قالوا لي واش تبغي تشاركي في برنامج بحال هكاك، صيفطوا لي النسخة الامريكانيه ديالها باش نعرف زعما اش من concept غنصوروا، وانايا كنت كساعه في هولندا، ولكن une fois جيت المغرب دوينا على هذا الموضوع هذا ولغد ليه صورنا. هما تكلفوا بكل شيء، تكلفوا بالدراري، تكلفوا بالاسئلة. الحاجة الوحيدة اللي قالوا لي ندير هي نجي. الصراحة ما كنتش عارفه هذا البس كامل غيوقع، وما كنتش عارفه ما كنتش عارفه هذا البس كامل غادي يوقع. راه بالسيف راه المغاربة اي حاجة بحال هكا كيتلحوا ليه، فهمتي؟ كاين شي لعيبة بحال هكا لان المغاربة ما غيتقبلوش هاد الفكرة هادي، وكون كنت عارفه بالسيف ما غاديش نتقبلوها، راه اصلا الفكرة هذيك ما والو، علاش نتقبلوها؟ عارفه راه كاع ما غادي ندير هاد ال plan هذا كاع. كيبان لي راسي ضحية في هادشي كامل، حيت الفيديو انا ما شفتوش قبل ما يتلاح. اللبس هما ك chaîne صراحة هذا plan، فهمتي؟ راه خصهم vrai خصهم يعطيوهم الفيديو يتفرجوا فيه وياخذوا الراي ديالهم واش يتلاح ولا ما يتلاحش. هما صافي صوروا معاهم مشاو لاحوا الفيديو. مغربية يقولوا لي هاد اللبس راه ما يمكنش، حيت انا وريت لهم اللبس قبل ما نلبسو في ديك l'émission. الاسئلة وداكشي ديال الكلب راه كاملين كانوا على بالهم. normalement هما اللي خصهم يتحملوا المسؤولية، حيت ك chaîne مغربية هما عارفين شنو يقدر يسبب المشاكل في المغرب وشنو لا. ما كنتش عارفه ان ديك اللبسه غتبان بحال هكاك في الكاميرا، انا فايته لابساها وعمرها ما بانت بحال هكاك. يعني تقدر تكون بالطريقة باش الكاميرا تشدها ديك السيتيغا بيناتها بحال هكاك، حيت هي راه normalement short، donc عمري ما توقعت زعما غادي غتبيني هكاك. خصني في اقرب وقت نرجع لهولندا وما نقدرش دابا حيت سدوا عليا الحدود. كنمشي للزنقه بنادم كيعيط سميتي اغلب سدوا عليا الحدود باش ما ترجعش. واش داك؟ واو ما كتشوفوش فيها والو، فهمتي؟ واه شي plan سبب فيديو تجلس في بلاد وحده وديك الصابر. لا بيا فاش كنكون خارجه مع الكلبة ديالي كيزيدوا يعقلوني بزاف ديال الانتقادات في بزاف ديال الناس اللي ضدي، وليت كنخاف نخرج الكلبة ديالي حتى الدار اللي كنت كاريه فيها. ولات كتخاف تخرج الكلبة ديالها، خافوا لي يديو لها الكلبة، فهمتي؟ راه شي بنادم، راه بنادم هبيل اصاحبي، راه يدي لها ديك الكلبة وبدا يصور بها شي content في يوتيوب، فهمتي؟ هي ديك الكلبة ديال خوتنا. ما بقيتش مول الدار كان قال لي ديك الساعة سيري، يعني من بعد ما وقع المشكل قال لي سيري كري في شي بلاصة اخرى احسن نفسيا. شوف دابا هضر معايا نيشان، كون كانت كاريه هادي عندكم وقع هاد ال plan هذا، شكون لا سيري كري في شي بلاصة اخرى؟ حسيت بزاف ديال الضغوطات تما، ما بقى فيها الحال بزاف. هي براسها ما كانش عارفه زعما راه هادشي غيدير هاد المشاكل كاملة، ولكن راه كنحس بزاف ديال الضغوطات و dérangement كما كيقولوا. على حساب هذاك الدري اللي ربح راه زعما ما عاودش شفتو مورا داك l'émission. بصح كان عطاني انستغرام ديالو غير باش نبقاو en contact، ولكن راه ما كنتش كندوي معاه كاع. يا ما مشينا لا date ما درنا والو، بلوكيتو حيت بقى كيصوني عليا على شي حوايج اللي تافهة، بغاني ندوز في شي حوايج اللي انا ما باغاش ندوز فيهم. خونا بغا يدير بها ال buzz، فهمتي؟ سكويزي ولا سميتو ولا كويزا ولا بسكويه ولا شي سميتو، نسيت كاع سميتو. خونا راه بغا يدير بها ال buzz، فهمتي؟ حضي راسك. وحيت عايل ليا الكلبة ديالي وانا هادشي ما كنتقبل. ديال الكلبة ديالي حتى هذيك الكلبة صاحبي، عندك اللعيبات هنا ما فهمتش انا هذيك الكلبة واش الكلبة هذيك. الرسالة اللي بغيت نوصل للمغاربة اللي هي انا ندمت بزاف وسمحوا لي بزاف الى هادشي ضركم في خاطركم، ما كانش كاع النية ديالي بحال هكاك. انا كون كنت عارفه هادشي غيضركم والله النهار الاول ما غنديروش. زعما الدراري vrai يسمحوا لها المغاربة، فهمتي؟ صبر ندخل الكومونتيرات تشوفوا شنو هو ال plan. هذا قالت لها القبول طالع، فهمتي؟ عندها القبول، كتبان ظريفة الصراحه، الاعتراف بالخطا فضيله. صراحة تعاطفت معاها، هي بانت لي نيه، شحال ظريفه. قالت لها الصراحة عجبتني الطريقة باش ما سولناك باش الطريقة باش المغاربة سمحوا لها، بدا les commentaires سمحوا لها، فهمتي؟ راه حتى انا غا كما كيقولوا مشيت مع the vibe وسحاب ليا هادشي زعما ما غيسببش المشاكل، ولكن راه ندمت بزاف وكنتمنى تسامحوا ليا ونتمنى صافي هادشي نخليوه كيف ما هو. سامحوا لها، سامحوا لها المغاربه، فهمتي؟ ديروها في وجهي، دوزوها في وجه الدراري، سامحوا لها. شنو هو هذا ال plan هذا، داكشي ديال هاد l'émission؟ دخلوا الدراري. Ah ouais, moi mon père, il a une classe G et tout. ولاد l'émission ما كيبغيوش اللي يعيط ليهم كيليميني. واش باش نعيطوا لهم في نظركم زعما سبوعه؟ بحال كتقول شي واحد شعروبي ولا انت شمكار. Elle nous gêne un petit peu، ولكن la vérité اليوم ولا غير رسمية بالضحك وكنضحكوا بها و c'est tout. كيقولوا لينا كيليميني كيليميني، و au moins حنا واحد ال sujet ديال conversation ديالهم و voilà. حنا ولد mission كتجينا بحال شي كلمه. اش كيدير modération الدراري؟ اش كيدير الدراري modération هنا؟ ليس modération. خايبه، بغيتيو توري لينا ماشي بحالكم ولا وراك علاش كنعيطوا لكم كيليميني؟ واش هاد راسك حاجة هكا. ولاد l'émission عايشين في موروكو ماشي المغرب. اللي كنشوف les vidéos ماشي دائما زعما الحقيقه، c'est pas forcément représentatif ولاد l'émission كلهم. انا بغيت نكونوا بحال العائله، حنا بحال الخوت، كلشي كيسكن في المغرب. بغيتينا نكونوا بحال العائلة، ماشي عطيونا شي شوية الفلوس ديالكم، تقاسموا معنا الفلوس ونوليو بحال العائلة، فهمتي؟ هادي غادي نقدروا نتفاهموا عليه، الا تقاسمنا بيناتنا الفلوس اللي عندي نعطيه لك واللي عندك تعطيه لي، نوليو بحال العائلة. عندنا le même Maroc ديالهم، exactement le même. ولاد mission ما كيقدروش يعربوا اكله في الماضي. انا اكله، انا اكلت، انت اكلت. والله الا فرق على اسئلة جابوا له انا اكل اكل. انت اكلتي، هو اكل، هي اكلت. انت اكلتي، هو اكل، هي اكلت. انا اكلتما. انا اكلتما. موجودة راه ما بلانش، فاش تكون غير عايش في بلاد بحال هكا وما تعرفش الهضرة ديالهم. نحن اكلنا، فهمتي؟ دابا هادو راه عايشين بوحدهم وحنا عايشين بوحدنا. انتما اكلتما، انتما اكلتما، وهذوك هما اكل. والله الا مودريت شي كنشوف هاد القونه كنتزلع بالضحك. انا شي با ما عرفتش، ما عرفتش صافي خونا ما عرفتش، ما عندك ما دير. شكون هذا الدراري؟ لا عرف الدراري هاد خونا هذا يكتب لنا سميتو في الكومونتيرات، ما عرفتش انا صراحة. باش السلاح كيبغي يتعنف كضحكني. وهذا هو الهدف تاعنا، هذا هو الهدف نتاعنا، هو الهدف نتاعنا. الا ضحكتي راه هذاك هو النهار الكبير عندنا حنايا. لا الدراري شوف بالرجوله ما تيقعوا على السلوح بزاف، فهمتي؟ فين ما مشينا السلوح السلوح السلوح، فهمتي؟ plan في اطار السلوح نعاود لكم هذا ال plan، هاد النكتة. قال لك هذا واحد السلح، فهمتي؟ شراو عليه زياد 10 دراهم، مشى للدار كدا خدمهم واحد السيمانة صافي كيتمزك مزيان. واحد النهار فاق الصباح بغا يركب لي زياش، خشى لي زياش بحال هكا، طن لي زياش ما خدموش. هو يقول يا ربي نكون سماكيش وما يضيعش لي زياش. حامر حامر ضيعش.